قال لك واحد السيد عنده مرأة، مرته هذيك المرأة تاعها هذيك ساعة ساعة طيح فيها crise تاع l'estomac، l'estomac قضبتها ما كانش، ولا تطيح ب6 سوايع، 7 سوايع، 8 سوايع. هي غضبت راجلها وقالت لها قويدر، قالت لها قويدر، قالت لها انا يلقنا نتسامحوا حنا وياك. قال لها علاه نتسامحوا؟ قلت لها لا، راني شام حاجة ومنا وراني طيح وراك تشوف قدامك وراني طيح وكلش، يلقنا نتسامحوا. قال لها ودي بركي ما تكبري فيها، ما كان والو. قلت لها لا، يلقنا نتسامحوا. قلت لها شوف، هذوك المشاكل اللي كانوا بينك وبين والديك انايا، قال على بالي. قلت له اختك اللي طلقت، قلت لها انا السبب تاعها. قال لها على بالي. قالت له كل يوم ندير لك السحور صباح وعشيه. قال له وانا بغيت نقتل لك باطل. هو اللي كان داير لها الرهج في l'estomac. ربي يطول عمركم ان شاء الله.